السلام عليكم. إذا ننجز تمرين في المعادلات من الدرجة الأولى بمجهولين واحد. دونك résoudre les équations suivantes. نبداو بأول معادلة. إذا هذه معادلة من الدرجة الأولى بمجهول واحد. إذا الهدف هو لقاو قيم x التي تحقق المعادلة. إذا أول خطوة تجميع الأعداد المجهولة في الطرف الأول للمعادلة والأعداد المعلومة في الطرف الثاني. Donc on a 3x plus 4 est égal à 2x plus 9. إذا عندنا أعداد معلومة وأعداد مجهولة. Donc 3x و 10x sont des nombres inconnus، أعداد مجهولة. و 4 و 9 sont des nombres connus. إذا أول خطوة هي الأعداد المجهولة كنجمعها في الطرف الأول للمعادلة والأعداد المعلومة في الطرف الثاني. إذا 3x 2x في الطرف الثاني خصني نديها للطرف الأول. إذا 2x ملي كنكون عندنا لي تيرم وكنحول واحد لو تيرم من الطرف الأول للطرف الثاني أو العكس، فدائما تنبدلو الإشارة، تندير لانفيرس ديالو. إذا كانت عندي 2x غترجع موان 2x بلس 4 مشات للطرف الثاني غترجع موان 4 بلس 9. إذا 3x moins 2x هي x moins 4 plus 5 plus 9 هي 5. Donc 5 est une solution de cette équation. المعادلة الموالية 2x plus 3 est égal 3x moins 5. إذا في le premier membre كنجمع les x يعني les nombres inconnus. Donc 2x 3x في الطرف الثاني إلا ديناها في الطرف الأول غادي ندير لانفيرس ديالها اللي هو موان 3x بلس 3 كتمشي للطرف الثاني كتولي موان 3 موان 5. إذا 2x موان 3 هي موان x موان 3 موان 5 موان 8. عندي موان x حنا كنقلبو على x. إذا باش نتخلصو من هاد الناقص كنضرب في موان زان. إذا لا ضربنا في ناقص واحد طرفي المعادلة، ناقص واحد في ناقص x هي x وناقص واحد في ناقص 8 هي 8. Donc 8 est une solution de cette équation. L'équation 3 عندنا 5x moins 1 est égal 2x plus 4. إذا تجميع الأعداد المجهولة في الطرف الأول. إذا 5x 2x ديناها في الطرف الأول غترجع موان 2x موان 1 ديناها في الطرف الثاني ترجع بلس 1. إذا 5x موان 2x هي 3x 5. هنا انتبهو حنا عندنا 3 فوا x، عندنا 3 فاكتور. ملي كيكون عندنا لي فاكتور كنقسم عليهم. إذا x شنو كتساوي لنا 5 مقسومة على 3. إذا 5 sur 3 est une solution de cette équation. المعادلة الموالية 3x plus 1 est égal 7x plus 5. إذا تجميع الأعداد المجهولة في الطرف الأول 3x 7x نديوها في الطرف الأول ترجع موان 7x بلس 1 نديوها في الطرف الثاني ترجع موان 1. إذا 3x moins 7x هي موان 4x موان 1
plus 5 هي 4. إذا موان 4 إكس عندنا ملتيبليكاسيون، عندنا ضرب. إذا كنقسم على هاد الفاكتور اللي هو موان 4. إذا 4 سور موان 4 ونسامبليفي باغ 4 كيبقى لينا موان زان على موان زان هي كيبقى لينا ان على موان زان هي موان زان. دونك موان زان est une solution de cette équation. L'équation 5, عندنا 5x plus 8 est égal à 0. إذا عندنا هنا 5x، الأعداد العلومة نديها للطرف الثاني، عندنا بلوس 8 نديوها للطرف الثاني ترجع موان 8. إذا 0 موان 8، 0 موان 8 راه هي موان 8. يعني يمكن لي نكتب هنا موان 8. 0 إلا قسم أي عدد راه مكيتغير والو، راه كيبقى دائما داك العدد. إذا هنا عندنا 5x est égal à موان 8، هنا عندنا 5 فوا، عندنا ملتيبليكاسيون. إذا 5 هي فاكتور ماشي تيرم. إذا ملي كيكون عندنا الفاكتور تنقسم عليه دائما. x موان 8 سور 5. إذا ناقص 8 على 5 est une solution de cette équation. 5 moins 4x est égal à 0. إذا le premier membre فيها 5 moins 4x. le deuxième membre 0. دائما المعادلة فيها 2 membres. إذا أنا كنعزل لي زيكس في الطرف الأول ولي نومبر كوني في الطرف الثاني. إذا عندنا 5 غادي نديها للطرف الثاني، 5 تاغم نديها للطرف الثاني ترجع موان 5. موان 5 بلس 0 راه هي موان 5. إذا عندنا موان 4 فوا سي فوا إكس، عندنا ضرب. إذا إكس est égal à moins 5 sur moins 4. السالب السالب موجب، إذا هي 5 sur 4. Donc 5 sur 4 est une solution de cette équation. آخر équation 5x plus 2 est égal à 9x plus 7. إذا on regroupe les x في le premier membre ديال المعادلة و les nombres connus في le deuxième membre ديال المعادلة. Donc 5x 9x غادي نديها le premier membre غترجع moins 9x plus 2 غترجع moins 2. 5x بقات في بلاصتها و بلس 7 بقات في بلاصتها، يعني ما يوقع عليها حتى شي تغيير. إذا نحسبو هاد لا ديفيرونس. 5 موان 9 هي موان 4 x و موان 2 بلس 7 هي 5. إذا الهدف هو نلقاو إكس. إذا عندنا موان 4 إكس موان 4 إكس، عندنا ملتيبليكاسيون، عندنا ضرب هنا. إذا موان 4 فوا إكس، إذا إت إيكال à 4 موان 5. إذا إكس إيكال à موان 5 sur 4. دايما ناقص كنطلعوها للبسط. إذا موان 5 sur 4 est une solution de cette équation.